قدام جوزي، لقيته دور وشه وهي فضلت واقفة مكانها ولا كأن في راجل قدامها. قلت لها صباح الخير، احنا جينا نجيب لكم الفطار. قالت لي شكرا، تعبتوا نفسكم كده ليه؟ وساعتها أخدت الفطار وقفلت الباب. وساعتها حسام قال لي هي ايه اللي هي عاملاه في نفسها ده يا كوثر؟ قلت له معلش يا حسام، تلاقيها ما خدتش بالها، عروسة جديدة بقى وكده. قلت ألم الموضوع لا يفتكرني غيرانة منها ولا حاجة. المهم عدى أسبوع والتاني وأنا اللي كنت بنزل لحماتي أخدمها وأعمل لها الأكل، وهي ما كانتش بتمد إيديها في أي حاجة. بتنزل بالليل كده شوية تقعد معنا ربع ساعة وتطلع شقتها تاني. وفي يوم لقيتها نازلة شبه عروسة المولد بالظبط، وحاطة ميك اب مغرقة وشها بيه. لقيت حماتي بتقول لها ايه اللي انت حاطاه في وشك ده يا بسنت؟ قالت لها مالي، حاطة ميك اب. قالت لها ايوه بس مش كتير شوية، انت نازلة عند حماتك مش رايحة فرح. وفجأة لقيناها زعلت وهتطلع. حماتي ندهتها وقالت لها اعملي حسابك من بكرة لو عايزين تكملوا القصة، اسم القصة موجود على الفيديو، وكمان في سهم موجود تحت صورتي في الفيديو، دوسوا عليه هيدخلكوا القصة على طول.